Welcome guys to another episode. سمحوا لي ما قدرتش نابلودي بزاف ديال لي زيبيزود في هاد الايامات اللي فاتوا حيت كانوا عندي بزاف ديال الحوايج ما يدار. مي anyway اليوم غادي نمشيو للخدمه. دونك اول حاجه الدراري اليوم اش غنديروا اليوم غنخدموا بيرب سويت. غتعرفوا شنو هو بيرب سويت، لاش كيصلح، و غادي تعرفوا كيفاش غادي نبداو بالويب ابليكيشن penetration testing. دونك غنبداو بلا بارتي ديال الويب. دونك اول حاجه فايرفوكس. دونك اول حاجه الدراري غنخدموا بيرب سويت. دونك بيرب سويت هو واحد البروكسي اللي غادي انترسبتي الترافيك، غادي انترسبتي لا روكيت، وغادي نقدروا مثلا ديك لا روكيت نتحكموا فيها، نلعبوا بها كما بغينا، نقدروا نبدلوا لي بارامتر ديالها، نقدروا نديروا شحال من حاجه. دونك باش يخدم هاد البيرب سويت خصنا نكونفيغوريو مع النافيغاتور ديالنا، و سوا غنكونفيغوري ديريكتومون من لي بارامتر ديال البروكسي. يعني الا مشينا لهنا غادي نديرو preference، الا مشينا هنا غنديرو proxy settings. او دونك هنا فاش غادي ندخلو لي بارامتر. مي هادي واحد الطريقه اللي قديمه شويه، حنا ديما مع الجديد. دونك حنا غنخدمو بواحد ليكستونسيون اللي سميتها فوكسي بروكسي. دونك كيفاش دير انستالي ليكستونسيون؟ غتمشي غدير فوكسي بروكسي كروم اد اون، ولا فايرفوكس ادون على حسب شنو اللي عندك انت. فايرفوكس اكستنشن. دونك فوالا غتجي ليكستونسيون وغادي تانستاليها عادي جدا. سويفون انا ديجا مانستالي عندي، دونك غتانستاليها عادي جدا. دونك اون فوا تانستالي ليكستونسيون ديالك، غتدخل ليكستونسيون ديالك، غتمشي لاوبسيون، غادي كليكي على هاد اللعيبه هادي، ولا غادي دير اد. غادي دير اد هادي غتسميها burp، نسميها انا burp 2. الوغ بور غنخليو http 127.0.0.1 لادريس ديال لوكال هوست، وهنا في البور غادي نخليوه. دونك ولا نديرو بور 80، نديرو بور 80، نقدروا نديرو سيف. دونك الا جينا نشوفو بيرب 1 شنو كدرت فيها 80 وي. دونك خصنا نبدلو نديرو 80. علاش؟ غادي نوريكم من بعد علاش. ولا 80. دونك سي سا دو ايت باغي. دونك غتكون بحال. دونك اون فوا كونفيغورينا بيرب سويت، دونك انا غادي نمسح هادي حيت ديجا عندي كانسل. ديجا عندي بيرب 1 اللي ديجا كونفيغوريتو، ها هو. دونك هادو هما لي بارامتر اللي درت. تخلي 80 162 127 0001 80 كدير سيف. دونك اون فوا كونفيغوريتي هذا كيولي عندك ثلاثه ديال الحوايج. كيولي عندك بيرب سويت، turn off proxy، enable pattern، enable proxy by pattern. دونك هادي غنشوفها من بعد. دونك اول حاجه كتجي لهنا كتلونسي بيرب سويت، كتجي الانترسبشن كتكون اوف الاول، كدير ليها اون. دونك فاش كتجي لهنا كتكون عندك turn off. دونك هنا مثلا تقدر تمشي تدخل لجوجل عادي جدا، ما كاينش اللي يبدل لك خاطر. اون فوا كتجي لهنا كتكليك كدير بيرب، كتجي تعاود كدير جوجل اوب، ها هي كرات بيرب سويت بحال قلتي كيشد ديك لا روكيت، ما كيخلاش تخرج من البيسي ديالك وتمشي للانترنت، تمشي لجوجل. دونك انت ديك الساعه هنا تقدر تبدل دير فيها شي حوايج بحال هكا ودير لها فورورد مثلا بحال هكا. مثلا حنا قلنا حنا غادي بغينا نمشيو لجوجل، بيرب ديتيكت لنا ديك لا روكيت، حنا غنديرو لها سيتي ما بقيناش باغيين نمشيو لجوجل، ولا غنمشيو لجوجل سلاش ايماج فورورد. دونك غنجي لهنا الوغ 400. دونك ما كايناش ايماج، مي نحاولوا نديرو شي حاجه واحده اخرى.
نديرو واحد ليكزامبل واحد اخر بحال هكا. الوغ هوب فورورد. اوكي دونك هنا غتشوف واحد الحاجه، غتشوفوا بان البروكسي ديالنا كما كي انترسبت لنا بزاف ديال الحوايج، ماشي غير جوجل بوحدها. هنا فاش كنشوفوا الهوست كي انترسبت لنا مثلا اد سيرفيس بوين جوجل، سينك سيرفيس موزيلا. دونك كي انترسبت لنا بزاف ديال لي روكيت اللي غادي يعنكشوا لنا القضيه شويه. حنا اش غادي نديرو؟ غادي نمشيو للبارامتر ديال فوكسي بروكسي ديالنا، وحنا غنخدموا بهاد اللعيبه هادي use enable proxies by pattern. دونك غتكليكي على هادي ياك، غدير اوبشن هو الاول، غتكليكي على pattern، غنجيو لهنايا غنديرو alors white pattern donc black pattern. okay, add black pattern to prevent this proxy being used for local hosts. okay, add whitelist pattern to match URLs. okay, حنا غنديرو واحد الاد مثلا، غنجيو لهنا غنديرو http://www.google.fr/ هنا غادي نديرو اسيدي étoile google.fr étoile wildcard on. اوكي سيف. الى عندنا رجعنا للباترن هنا غنلقاو بان جوجل راه وايت ليستيناها. غنجيو لهاد اللعيبه هادي التحتانيه وغادي نديرو ليها اوف. اوكي دونك حنا شنو قلنا ليه مثلا ان انترسبت لنا غير google.fr، ما بغيناش حنا انترسبت لنا كلشي. دونك غنديرو سيف. الوغ هنا غنجيو غنديرو تيست. مشينا لهنا درنا يوز باترن. اوكي غنمشيو لهنا انترسبشن اون، غنجيو لهنايا غنديرو google.com. اوكي دونك انترسبت لنا google.fr. الى جينا درنا اش غنجربوه twitter.com. دونك تويتر مشات، ما انترسبتاش لينا هو تويتر، انترسبت لينا هو غير جوجل. فهمتوا دابا البلان الدراري كي داير؟ دونك باش بلا دوك لي روكيت الاخرين باش ما يديرونجيوناش حنا في الخدمه ديالنا. اوكي دونك هنا كنديرو كنحلو الانترسبشن اون ولا اوف. هنا كيكون عندنا ليستوريك ديال لي روكيت اللي درنا ليهم انترسبت. نقدروا مثلا نديرو كلير هيستوري باش نمسحوا الهيستوري كامل. دونك فوالا، ها حنا دابا حنايا كونفيغورينا البيرب سويت ديالنا باش نخدمو. نديرو لهادي تورن اوف باش نمشيو نبداو لي زيكزارسيس. غادي نمشيو للبيرب سويت اكاديمي. دونك غتمشي لجوجل هوب غدير بيرب سويت اكاديمي. علاش؟ تو سامبلومون حيت عندنا دي لاب في بيرب سويت اللي غنخدمو فيهم دي زيكزارسيس بلا ما نعاودو نتيليشارجيو شي ابليكاسيون ولا شي حاجه اخرى. دونك كلشي كاين هنا. وفي نفس الوقت في بيرب سويت تقدروا مثلا تقراو، كاينين بزاف لي زارتيكل تقراو مثلا تعلموا شنو هي الاكس اس اس، شنو هي الاس كيو ال انجكشن، شنو هما الاوثنتيفيكيشن. دونك هنا كما كتشوفوا الماتيريالز عندنا بزاف. عندنا الاوثنتيفيكيشن، host header attacks, basic logic vulnerabilities, web cache poisoning, XXE, cross sites request forgery, XSS, SQL injection. دونك عندنا بزاف ديال الحوايج. وحنا كاين واحد الطريقه غادي نديروها باش غادي نبداوهم وحده بوحده من السهله حتى للصعيبه، وباش بحال هكا كطلعوا في النيفو. دونك اول حاجه غادي تقيدوا هنايا غنديروا ساين اب. الوغ انا خصنا واحد لادريس ميل. دونك انا غنخدم بواحد لادريس ميل بوبيل. الا كنتو كتعرفوا مايليناتور هي واحد لادريس ميل بوبيل. تقدر مثلا كتخدموها مثلا في لي سيت اللي بغيتو تسجلوا فيهم بلا ما بقى يوصلوكم دي ميساج بزاف ديال لي زيميل على بحال النيوزليتر مثلا.
غادي هنا اش غنسميوه مستر سيك 007. اوكي ندير واحد الكوبي جو. دونك انا بحال قلت عندي واحد لا بواط ميل مستر سيك 007 @mailinator.com. دونك غنجي لهنا غندير نفس الحاجه .com invalid value ولا .com register. اوكي دونك نورمالمون قال لك غيوصلك واحد الايميل، غتمشي لهنايا غتجي click to complete your registration name Mr. Sick. اوكي وغيعطيك هنا واحد المود باس. دونك هذا واحد المود باس اللي تقدر خصك انت تبدلو ولا ديرو في شي بلاصه تونجستري في شي فيشي ديالك. نقدر مثلا واش عندنا هنا كي باس، تقدر مثلا تخدم بواحد الجيستيونير دو مود باس اللي سميتو كي باس. نحاولوا نشوف واش نقدروا نلقاوه. كي باس اوكي اوكي دونك عندنا لا فيرسيون، عندنا غير لا فيرسيون د ويندوز. anyway تقدروا مثلا تسجلوا هذا المود باس ديالكم في كي باس في لا فيرسيون ويندوز. دونك شنو هو غير باش نشرح لكم كي باس. كي باس بحال قلتي واحد الكفر فور تقدر تسجل فيه لي مود باس ديالك، ما كتبقاش انت عاقل هاد لي مود باس كاملين، كتبقى عاقل غير على مود باس واحد هو ديال كي باس، هو ديال الكفر فور. اون فوا كتدخل لكي باس صافي كتبقى دير كوبي كولي كوبي كولي كوبي كولي. وكاينه حتى فيرسيون ديال التليفون باش بحال هكا كتوليو تخدموا بزاف، ما كديروش مثلا الخطا اللي كيديروا الناس كاملين هو كيخدموا بمود باس واحد في جميع لي كونت ديالهم، يا اما في جيميل يا اما في انستغرام يا اما في فيسبوك. والخطر مثلا الا خدمتي بمود باس واحد في جميع الحوايج ديالك هو مثلا شي نهار مشى لك الجيميل راه صافي عول على داكشي الاخر كله غيمشي. اوكي دونك عندنا المود باس، غادي نمشيو للوغين، غادي نجيو لهنا مستر سيك 007 وغنديو الباسورد وغنديرو لوغين. دونك هنا تقدر تبدلو مود باس من بعد change address mail change the password. anyway دونك هنا generate new password. An email has been sent to retrieve your password. دونك مثلا كتجي لهنا retrieve your new password, click here retrieve my password. اوكي دونك يعطيك واحد الباسورد واحد اخر جديد. اوكي دونك اون فوا تسجلنا كنمشيو للاكاديمي. دونك خصنا عاوتاني ندخلو سيك 007 غنحاول الفيديو تكون خفيفه ظريفه. لوغين اوكي دونت سيف. دونك غنمشيو للاكاديمي، غنمشيو لهنا غنديرو all غنديرو learning path. علاش غنديرو learning path غادي يوريونا لي لاب مثلا وحده بوحده باش نتعلموا مثلا لي vulnerability من السهله حتى الصعيبه. دونك غنشوفوا مثلا هنايا for complete beginners we recommend starting with your server side topics. These vulnerabilities are typically easier to learn because you only need to understand what's happening on the server. Our material and labs will help you to develop some of the core knowledge and skills that you will rely on time after time. اوكي دونك قال لك مثلا تقدر تبدا بالسيرفر سايد توبكس. دونك هما ديجا حاطين لك السيرفر سايد توبكس. كاينين كلاينت سايد توبكس اللي هما شويه ماشي ادفانسد مي الناس الا بغيتي تبدا كتبدا بالسيرفر سايد توبكس. وعندنا هنا الادفانسد اللي فيهم insecure deserialization HTTP request smuggling والى اخره.
اوكي دونك حنا غنجيو لهنا غنبداو بال SQL injections. go to the topic. دونك انا الدراري كيشرح لكم شنو هي ال SQL injection. دونك بكل بساطه SQL injection مثلا هي واحد لانجيكسيون ديال فاش كتكون عندنا مثلا هذه ابليكاسيون. لابليكاسيون خدامه بواحد لا باز دو دوني، و كاين في الداخل ديال الكود لابليكاسيون كيكون واحد اللين بين لا باز دو دوني وبين لابليكاسيون. دونك داك اللين هو واحد لا روكيت اس كيو ال. شنو هي واحد لا روكيت اس كيو ال؟ هو بحال اللي قلتي واحد السطر اللي كتعطي فيه كتقول الاس كيو ال مثلا افيشي ليا لا طابل مثلا اللي فيها لي زيتيليزاتور، ولا افيشي ليا لا طابل اللي فيها لي زيماج ولا شي حاجه بحال هكا. دونك فاش كدير هاد اللعيبه ديال select name مثلا select name description from products، هنا غنشوفوا لينا السميه description from product where category equal gifts. حنا هاد gift هادي بلاصت ما نديرو مثلا في الجيفت شي حاجه مثلا نقولوا انت دخلتي جيفت ولا كاتيجور دخلتي كارز ولا دخلتي شي حاجه اخرى، كتدخل واحد لا روكيت وحده وسط هاد اللعيبه هادي. دونك حنا غادي نشوفوا كيفاش خدامه القضيه. دونك هنا كاين واحد الفيديو اللي غتشرح لك كلشي، شرح لك شنو هو ال SQL injection كيفاش خدامه اتسيتيرا. دونك غنخليكم تشوفوا مزيان في الدار. اوكي دونك شنو هما ال SQL injection examples؟ عندنا هنا retrieve hidden data. دونك غادي ناخذوا لي داتا اللي كتكون كاشي. subverting application logic، دونك كنتحكموا في اللوجيك ديال لابليكاسيون. لابليكاسيون مثلا كتافيشي لك السميات ديال لي زيتيليزاتور، انت كتولي تافيشي السميات والادريس والنيميرو التليفون اتسيتيرا. union attacks. دونك union attacks فاش مثلا لابليكاسيون هي مديوره كتافيشي لك غير السميات، انت كتدخلها واحد لا روكيت وحده اخرى يونيون باش كتافيشي لك مثلا شي حوايج اخرين من واحد لا طابل وحده اخرى. examine database، دونك نقدروا مثلا نعرفوا شنو هي لا ستركتور ديال لا باز دو دوني، اش من نوع ديال لا باز دو دوني. وعندنا البلايند SQL injection. دونك البلايند SQL injection هذا واحد التيب ديال لي زانجيكسيون SQL اللي ما كيكونش عندنا الريزولتا ديريكتومون. كان غنشوفوها من بعد. دونك بلا ما نشرح لكم كلشي من دابا باش ما تترونوش. اوكي دونك هنا عندنا بزاف ديال لي زيكزامبل. دونك كيما كتشوفوا هنايا HTTP insecure websites products category تيغلا gifts. دونك نورمالمون هنا هاد لا روكيت هادي كتاخذ واحد البارامتر اللي سميتو gift. دونك حنا شنو نقدروا نديرو؟ نقدروا ندخلوا في بلاصه هاد gift واحد الامر واحد اخر. دونك بحال هكا كتشوفها انت في السيرفر في النافيغاتور ديالك، ولكن ديغيير في السيرفر كان واحد لا روكيت دايره بحال هكا. دونك حنا بلاصه هاد gift هادي خصنا ندخلوا عاوتاني واحد union select شي حاجه. وهاد الشيء كاملو كيولي بحال قلتي ما كتاخذوش باقي لابليكاسيون بعين الاعتبار، بحال قلتي كيولي كومونتير. دونك كتولي القضيه دايره بحال هكا. دونك حنا اول حاجه باش كنديروها باش كنتيستيو هو الاول بهاد سامبل كوت وجوج ديال لي تيغي. جوج ديال لي تيغي يعني كومونتير. الا حطيتي هاد جوج لي تيغي قدام اي حاجه في الاس كيو ال ما كتحسبش، كتولي بحال كومونتير. دونك هنا لا روكيت مثلا باش ننجحوا نديروا لانجيكسيون ديالنا باليونيون ولا باند غتولي بحال هكا. غير خصنا في بلاصه جيفت ندخلوا هاد اللعيبات هادو. دونك اول حاجه كنديروا كاتيجوري ايتيغال جيفت اور ان ايتيغال ان. دونك هادوك بزاف ديال الطرق باش كنتيستيو. فوالا اتون نحاولوا نشوفوا هاد اللاب هذا اكسس اللاب. دونك هنا عندكم الدراري السوليوشنز، ولكن ما تشوفوهمش دابا. حاولوا ما تعتمدوش على السوليوشنز. وهنا عندنا SQL injection lab فيديوز الا بغيتو تقدروا تخدموهم. فوالا
دونك كاين هنا بزاف ديال الرايت ابس ديال الناس الاخرين اللي ديجا داروا هاد لي لاب هادو وعطاوكم لا سوليوشن. اكسس ديال اللاب. دونك غادي نحاولوا نشوفوا اللاب ديالنا، وان شاء الله غنبقى نديرو كل نحاول ندير لكم كل نهار فيديو خفيفه ظريفه على كل اكسرسايز ولا كل لاب، باش ديك الساعات تقدروا تمشاو شويه. ولا كان عندكم الا كان عندكم شي مشاكل ولا كان عندكم ما فهمتوش شي حاجه قولوها لي في كومونتير، وانا غادي ندير لكم شي فيديو خاصه ديالها. دونك هنا اللاب غادي تيليشارجا. The lab is going to download. Okay. SQL injection where cause allow and retrieve of hidden data. Okay. دونك هنا مثلا إلا مشينا درنا gifts. دونك هنا إلا شفتو في الURL بحال داك ليكزومبل اللي كنشرحو لينا. دونك عندنا السيت ديالنا where category اتيكالا gifts. دونك الدراري باش نديرو واحد الحاجه نقدروا مثلا هنا نخدمو ديريكتومون نديرو غنجربو نديرو واحد السامبل كود وغنديرو اونطري. دونك فاش درنا السامبل كود خرجت لنا internal error. دونك هادي مثلا بحال هاد لي زيرو باش كنعرفو بلي راه كاينه SQL injection. سواء دير سامبل كود ودير جوج ديال لي سلاش ديال الكومنتس. اوكي دونك هنا ما كاين والو الا درنا غير سامبل كود او درنا اسباس اب. اوكي ولا درنا سامبل كود وغنديرو or 1 اتيكالا غنديرو 1 اتيكالا 1 up internal error. اوكي دونك نسينا ما زدناش واحد هنا، مازال internal error. غادي نحاولو نديرو دي سامبل كود بحال هكا. gifts or 1 اتيكالا 1. اوكي شحال ديال عندنا في الريزولت هنايا؟ واش هادشي كامل ديال gifts؟ الا درنا بحال هكا داكوغ. دونك كيما شفتوا الدراري هنا في الاول نورمالمون خصي افيشي لينا غير هاد الثلاثه هادو ديال الجيفتس. حنا شنو درنا؟ حنا دخلنا واحد لا كونديسيون واحده اخرى اللي هي دائما صحيحه، وقدرنا نافيشيو حوايج اخرين اللي نورمالمون ما خصهمش يتافيشاو لينا. دونك هنا ولينا في الكاتيجوري جيفت قلنا ليه افيشي لنا كاتيجوري ديال جيفت ولا واحد اتيكالا واحد ديما كتساوي واحد، يعني غير افيشي لي كلشي. دونك هنا افيشا لينا كلشي. فوالا دونك هنا congratulations you solved the lab. دونك فوالا ديجا قالوا لكم congratulations you solved the lab. دونك صافي قديتي هاد ال SQL injection. تقدر مثلا دابا تكمل عاوتاني دوز لوحده اخرى، دوز لواحد لانجيكسيون واحده اخرى. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا الدراري هاد البيزك SQL injection. و الى مازال الا ما فهمتوش عندكم دي كيستيون ولا شي حاجه اخرى قولوها ليا باش نخدم معكم لي زيكزارسيس الاخرين. دونك هذه SQL injection vulnerability allowing login bypass. دونك دابا شنو غنديرو؟ غادي نديرو نفس الحاجه
نفس اللوجيك اللي كنا درنا باش نبايباسيو واحد اللوغين بيج. بمعنى فاش غادي نتكونيكتاو مثلا في اللوغين بيج ديالنا غادي نقولوا لابليكاسيون وري لينا ليوتيليزاتور select étoile from user where username est égal à administrateur وغادي ندخلوا واحد لانجيكسيون اللي غادي ندخلوا فيها واحد الشرط اللي ديما متحقق بلاصه المود باس. بلاصه ما نقول ليه سيليكت ورينا ليوتيليزاتور اللي عنده هذا المود باس هذا، حنا غنقول ليه ورينا ليوتيليزاتور الا كان 1 est égal à 1 ولا دخلنا لابليكاسيون الا كان نون ديوتيليزاتور هو ادمينستراتور و واحد يساوي واحد. دونك واحد يساوي واحد هي واحد لا كونديسيون اللي ديما كتحقق، و ديك الساعات غادي نقدروا ندخلوا لابليكاسيون. دونك access to the lab غادي نوريكم الدراري ستيب باي ستيب كيفاش غتقدروا تاناليزيو تكتشفوا بان كاين تما واحد السكيول انجكشن، و كيفاش تقدروا تبداو تحاولوا تستعملوا نفس لا ميثود اللي كنوريكم دابا باش تبداو تيستيو واش لانجكسيون كاينه ولا لا. دونك هنا غادي نتسناو شويه وغنقدروا نخدموا حتى نقدروا نخدموا ببيرب سويت. دونك غنوريكم دابا كيفاش غنديروا باش نخدموا به. اوكي دونك هنا خاصنا الا جينا هنا back to the lab description. The lab contains an SQL injection vulnerability in the login function. To solve the lab, perform an SQL injection attack that logs into the application as an administrator user. دونك هنا الهدف ديال هذا اللاب هذا هو ندير واحد لانجيكسيون اس كيو ال اللي غتخلينا ندخلوا لابليكاسيون اون طونك ادمينستراتور. دونك غنجيو لهنا غنديروا هنا تيست اوكي والو، غنديروا هنا تيست وغنديروا هنا تيست. عندنا سيرفر ايرور، يعني لابليكاسيون سونسيبل لهاد السامبل كود هادي. دونك فاش كتكون لابليكاسيون سونسيبل لهاد السامبل كود هادي يعني كاينه تما واحد لانجيكسيون اس كيو ال. دونك حنا شنو غنديرو هاد المره نخدمو ببيرب سويت، ولكن باش نخدمو ببيرب سويت غادي خصنا نديرو واحد اللعيبه. غادي نكوبيو هاد الويب سيكوريتي اكاديمي، غنجيو لهنايا باش نخدموها في الباترن ديالنا. غنديرو اوبشن باترن وهنا غادي نموديفيو، وهنا غادي نكتبو burp academy labs save. اوكي جايز. دونك كيما غادي تشوفوا هنايا غادي نحاولوا انترسبتو هاد لا روكيت هادي. غنديرو هنا تيست اوكي. دونك هنا لا روكيت ولات عندنا في بيرب سويت نقدروا نتحكموا بها ونشوفوا بها. دونك بيرب سويت عنده بزاف ديال لي زوبسيون. ما بين لي زوبسيون كاين عندنا واحد لوبسيون سميتها انترودر مثلا، هي تقدر مثلا دير بها مثلا واحد لا روكيت تصيفطها 10 خطرات ولا 16 خطره ولا 17 خطره. هذه غتنفعنا في البروت فورس اتاك. عندنا ريبيتر اللي غنخدموا به دابا، اللي تقدر مثلا واحد لا روكيت كتجي كتموديفي هنا وكتعاود تصيفطها، كتموديفي هنا وعاود تصيفطها. دونك سي بلو براتيك. دونك عندنا سيكونسور ديكودر اكستندر بروجيكت، عندنا بزاف ديال لي زيكستنسيون. دونك غنجيو لهنا غنديرو بوطون دروا send to repeater. دونك هنا نقدروا نخدموا بلا روكيت ديالنا كما بغينا. وعندنا كاع هنا render، نشوف واش عندنا render ولا لا. embedded browser initialization failed. اوكي ماشي مشكل، حنا غنخدموا غير بهاد اللعيبه هادي. دونك كما كتشوفوا هنا عندنا هنا واحد التوكن سي اس ار اف. دونك التوكن سي اس ار اف غير باش هاد لا روكيت هادي ما نكونوش جبناها من شي بلاصه واحده اخرى، باش نكونوا ديجا عارفين باللي حنا راه جايين من عند هاد الويب سيكوريتي اكاديمي. يوزر نيم والباسورد. دونك حنا اش كنا درنا، جربنا سامبل كود هنايا خرجت لنا انترنال ايرور. اوكي
غادي نجربوها في المود باس. دونك خرجت لنا انترنال ايرور. يعني لانجيكسيون اس كيو ال تقدر تكون في هذا لو شون ديال يوزر نيم، تقدر تكون في هذا لو شون هذا. اجي نشوفو نديرو مثلا administrator وغنجيو لهنايا وغادي نديرو or 1 est égal à 1 وغادي نسدو هاد اللعيبه هادي simple code وغادي نديرو جوج شريطات. دونك هاد الشريطات هادي بحال قلتي كنضربو على الجهه الاخرى ديال لا روكيت، حيت في الاول في لا روكيت نورمال كتمشي لابليكاسيون كتسول دابا الزون كتقول ليها واش الا كان هاد ليوتيليزاتور اللي عنده هاد المود باس هذا خليه يدخل. حنا اش غادي نديرو؟ غنقولوا لابليكاسيون الا كان عندك هاد ليوتيليزاتور اللي سميتو ادمينستراتور و واحد يساوي واحد خليه يدخل. دونك الادمينستراتور راه كاين، واحد يساوي واحد راه ديما صحيحه. دونك الا درنا سند، دونك عندنا هنا واحد الكوكي ديال السيسيون وعندنا حتى لا روكيت تبدلات، ما بقاش عندنا واحد لا ريبونس ديال 400 كما كانت عندنا في الاول، ديال 500 وما عندناش ديال 200. ديال 200 يعني المود فاش جربنا في الاول تيست اللي ما خدامش عطاتنا واحد لا روكيت واحد لا ريبونس 200، يعني ما ديما كترجعنا للباج ديال اللوغين. فاش درنا واحد التيست بسامبل كود خرجت لنا واحد الايرور، وفاش دخلنا واحد لا كونديسيون واحده اخرى ولات عندنا واحد لا ريبونس ديفيرونت، يعني شي حاجه طرات. دونك الا جينا نقدروا مثلا نديروا بحال هكا copy as URL، ولا نقدروا نديروا نقدروا كاع نافيشيوها في البراوزر in the origin session. اوكي نقدروا نديروا بحال هكا ونصيفطوها للبراوزر ديالنا copy اب. كنجيو لهنايا بعد اول حاجه كنجيو لهنا كنديروا forward، كنطفيو البروكسي ديالنا، كنجيو لهنا كنترول ا كنترول في وغادي نشوفوا واش غادي يدخل ولا لا. اوكي الا مشينا ريبيتر، الا درنا بحال هكا send in the current browser session up، غنجيو لهنا عاوتاني كنترول في اوكي. دونك غادي نرجعوا للطريقه التقليديه، وهي دابا فاش عرفنا باللي كاينه هنا واحد لانجيكسيون اس كيو ال، غادي ناخذ هذا البارامتر هذا اللي كنا درناه وغادي نمشيو وغادي نجربوه ديريكتومون في في البراوزر ديالنا. غنديرو كوبي كولي فين هو التشالنج ديالنا؟ اوكي دونك اوكي علاش خرجنا هنا invalid CSRF token؟ دونك كنا ديك الساعه هضرنا على توكن CSRF. حنا شنو درنا؟ كنا بحال قلتي هزينا هزينا هاد لا روكيت هادي وبغينا نعاودو نرجعوها للنافيغاتور. دونك داك CSRF توكن بحال قلتي هو اللي كيفيريفي واش ديك لا روكيت اللي كنتي درتي انت واش ديجا خدامه في نفس النافيغاتور ولا جبتها من شي بلاصه واحده اخرى. دونك هنا قال لنا invalid CSRF token session does not contain CSRF token. دونك حنا فاش جينا كوبينا اللين ديريكتومون لهنايا ما لقاش فيه داك التوكن، داكشي علاش قال لنا راه invalid CSRF token. اوكي ما عليناش. دونك حنا كنا في الاول بحال هكا وهنا نقدروا نديروا اي حاجه. دونك هنا فاش غنديروا لوغين اوكي invalid CSRF token. اوكي ما عليناش. دونك باش ناخذ CSRF token غادي نديروا actualiser. اوكي back to the lab description.
access to the lab غير باش نعاودو ناخدو داك التوكن حيت بقينا شحال وداك التوكن اكسبيرا. دونك غنجيو لهنا غنديرو بحال هكا، غنديرو اي حاجه هنايا congratulations you solved the lab. دونك حنا الدوزيام لاب حنا خدمناه ديال user authentication bypass بال SQL injection. اوكي continue learning. اوكي up دونك فوالا درنا اللاب نيميرو 2 ديال l'authentication. دونك انا غادي نمشيو غنديرو retrieving data from other database tables. دونك دابا هنا شنو غادي نحاولو نديرو؟ مثلا عندنا هنا واحد لا طابل، ياك عرفتوا لي باز دو دوني كيفاش كيكونوا خدامين، كيكونوا عندنا بزاف ديال لي طابل. مثلا هادي طابل هادي طابل هادي طابل هادي طابل هادي طابل مثلا utilisateur، هادي طابل مارشي، هادي طابل فواتور. مثلا كيما شفنا ديك الساعات نورمالمون لابليكاسيون خصها ترجع لينا غير لي كاتيجوري جيفت ديال الهدايا ديال لابليكاسيون. في لا طابل غنسميوها حنا لا طابل شوب مثلا. حنا شنو غنحاولوا نديرو؟ غنحاولوا ندخلوا هاد لي طابل كاملين بواحد لي سكيول انجكشن. انطلاقا من ديك لا طابل اللي نورمالمون كان خصنا نشوفوها غير هي لي زاليمون اللي كاينين فيها، غنحاولوا ندخلوا لهاد لي طابل كاملين. دونك غادي تشوفوا معايا كيفاش غادي نديرو. دونك هنا شرحوا لك لا لوجيك SQL injection union attack. دونك هنا غادي نخدموا واحد الunion attack. read more blind SQL injection. اوكي ولكن فينا هما لي لاب. second order SQL injections. اوكي دونك واقيلا سالينا هاد لي لاب هادو ديال SQL injections. اوكي اوكي let's see. نشوفوا واش هادو ساليناهم ولا لا. نو كاينين تما بزاف ديال لي لاب. اوكي اللاب الاول solved، اللاب الثاني solved. واقيلا درنا read more. اوكي دونك عندنا هنا لاب نيميرو 3. دونك دراري الفيديو ديجا فيها 30 دقيقه، ما بغيتش ندير فيديو طويله بزاف. نتمنى تكون الحلقه ديال اليوم عجباتكم. الا بغيتو ديروا تسجلوا في بورتسواغر، حاولوا تقراو هاد لي ديسكريبسيون ديال الاس كيو ال انجكشن، كيفاش خدام الاس كيو ال انجكشن، حاولوا تفهموا كي دايره لا لوجيك. ونتلاقاو ان شاء الله في ابيزود واحد اخر باش نكملوا نحاولوا نكملوا لي زيكزارسيس الاخرين ولا لي لاب الاخرين. See you guys. Ciao ciao.